الدراري البنات، الا كان شي خطا ارتكبتو هاد الايام هادي، هي اعلنت على ديك 150 واحد فابور قبل الوقت. كان خاصني نصبر واحد جوج سيمانات عاد نعلم على هاد الخبر هذا ديال 150 راهم فابور. المناسبة شفتو الخزانة ديالي راه اخوات، راه كنبدل اغلبية الكتوبه هنايا كنبدلهم. هذوك الكتوبه حيدتهم، دابا الله كنجيب كتوبة جداد، ماشي كاملين، المهم تنبدل الاغلبية. على حق الاخوان ملي كنت ب6 المليون كنت الصداع، كان بزاف ديال الناس تيقول انا ماشي ديال هذا الشيء، السلام عليكم. وملي ولات فابور طيب شحال من واحد، فهمتي؟ اليوم شحال من واحد جا صونا في الدار، قالوا لي مالين الدار ملي ما كنتش تليفوني انا باش يسكت، ما اصلا درت ليه mode avion الاغلبية ديال الوقت. اليوم الصديق ديالي زهير قال لي البارح خويا السيمو كان يتعلمني راه 300 400 appel تليفوني تيصوني، رونتينا. story الجاية ونكمل الهضره. كان الاخوان يستحسن صراحة كان عليا بعد جوج سيمانات ثلاثة حتى نسالي اللي عندي في المغرب ونمشي نرجع لتايلاند ونرجع ال rythme ديالي وال sport وداك الشيء، عاد نعلن نقول الاخوان راه 150 ان شاء الله راه غادي تكون بالمجان. وما كانش عليا كاع نقول حتى شي حاجه، زعما بصراحة ما كان عليا نقول والو، نبقى ساكت حتى بنادم ينعس. واحد النهار اينوض مع الصباح ايسمع بدينا التحدي، وكما درنا في التجربة الاولى ديال خمسة ديال بدينا التحدي و déjà جمعنا 180 ديال الناس، 150 داك student كدا، وراه كلشي بالمجان، وحتى اللي كانوا بغاو يخلصوا ما خلصوش. وهذا الشيء الاخوان راني قلتو بلا ما يحاول حتى شي واحد يفورسي راسو ديال، فهمتي؟ تنجاوب على شي تليفون تلقى شي واحد تيشكي عليا خويا وخاص تجي تشوفني انا كي مقاتل، راه خير راه بزاف. شوف الاخوان، الله يرحم لكم الاخوان، حتى شي واحد ما يحاول يفورسي راسو. ما تجيش تصوني على الوالدين ديالي في الدار ويخرجوا عندك، لا خويا كاين ما كاينش، انا اعتبرني ما كاينش، انا اعتبرني مت. ويقدر التجربة ديال 150 هي تكون اخر تجربه، لان صافي درنا في المغرب ما يكفي من l'impact. اللي ما بغاش يتحرك راه ما تحتاجش تمشي في ال 150. ال 150 الاخوان راه déjà تختاروا، باقي ما كونتاكتينا حتى شي واحد. احنا دابا خدامين على السلسلة ديال خمسه. دابا راه الله استرجعت الراحه، لان راه كنا كنخدمو كي الكلاب، كنا التيشيرتات كنضربوا لهم الحساب وموجدين ال S وال L وال M وال XL، 180 من كل واحد على حساب خونا اللي غادي يجي. تا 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 تقاتلوا باش نديروا هادشي في شهر 7. ملي طرا هاد الغوات وهادشي مزيان، slow down، انا غادي نخلص، donc انا غادي نتحكم في هادشي كامل، donc انا دابا اللي كندوي. donc ملي وليت انا اللي مخلص، انا اللي كنتحكم دابا في كلشي. خويا راه باقا عندنا واحد السلسلة ديال خمسة الناس خاصها تمونطا وخاصها تصابتايتل بكلشي. ما غاديش نحرقوا خدمتنا بخدمتنا، ماشي لان قلنا شهر 7 العطلة الصيف اجري. راه برقلو فرعون وثلاثة ديال الشباب اخرين، كانوا التجربة ديال الخمسة درناها شهر 2، 1 2 3. حتى التجربة هادي الجاية احتمال كبير غادي نديروها شهر 1 2 3 ولا قبل. المهم انت واحد النهار تنعس، غادي تنوض مع الصباح تسمع الاخوان بدا التحدي، وغادي يبان لك بنادم مستف في شي بلاج 180 لابسين نفس اللبسه سبادريه بيضاء. ودابا احنا خدامين على السلسلة ديال خمسة الناس. السلسلة ديال خمسة الناس فيها كاع داكشي اللي تحتاج. اصلا ال e-commerce غتحتاج PC، ما عندكش PC سير تفكر بعدا تجيب PC. هادي واحد، جيب PC، غتحل maroc.com، هادي step number 1. الاخ ولا الاخت، هاد ال 150 ديال الناس هما ناس محظوظين، والهدف من هاد ال 150 هو داكشي اللي غادي نصورو معاهم باش غادي تبيبليا باش يحرك واحد ال 100,000 ديال الناس، ماشي ال 150، وتكون هي اخر تجربه ديال هاد العبد هذا ديال يبغي impact، لان صافي راه وصلنا l'impact ال max. اللي تحرك راه تحرك، اللي ما تحركش راه ما يتحركش. باش نعطيك step ان باغي يتحرك، اولا دي خصك PC، خصك PC باش تجيك الامور ساهله. تحل maroc.com غادي تنزل على الدورة كاملة من الاول حتى الاخر. اما تجي تقول لي خويا سيمو حتى انا باغي الظروف وكذا والريح، راه ماشي كلشي كتعطى الظروف. راه بينا حنا علاش درنا كاع التحديات ديال 150؟ نوريك شخص من مختلف الميادين، مختلف المجالات، وكاين اللي عاطل على العمل وكاين اللي خدام في شي poste كبير، ملي غادي يريح 60 يوم غادي يركز، اجي يخلعك من داكشي اللي ممكن يديرو، باللي اي واحد ممكن يتعلم ال e-commerce، التجارة الالكترونيه. يعني الاخ. انت من ورا ما غادي تتعلم التجارة الالكترونية في maroc.com غادي تكون ready وواجد انك تبدا، بلا ما تقول لي لا وانا بغيت نكون معاكم في التجربة لاني ما كنساليش. اللي ما كتساليش حياتك هذيك، قصتك هذيك، مشكلتك هذيك. راه حنا بغينا نعطوك l'exemple ديال ها انت شتي 150 ديال الناس ملي سالاو شنو قدروا يديروا، باش انت اللي تلقى شي واحد انت خدام في شي قطاع بنكي، شي واحد بحالك تقول وي اللي دار هذاك ندير انا، هذا دار. تلقى شي واحد بحالك، انا مدير ديال شركه، انا شي poste كدا، دارت انا ممكن نديرها. هذا هو الهدف. اما خويا بحال واحد l'appel اليوم جاوبت عليها وتندم اني كنجاوب على شي appel، خويا لا خص تديوني عافاكم كذا، انا راني خدام، هذا خدام في شركة كبيرة في المغرب، ولكن اخويا راه ما كنساليش، خاص تفهم الظروف ديالنا. خويا حياتك هاديك، انت راه تطريح في القهاوي وتتسالي. شحال تخدم في النهار؟ 8 السوايع، 10 السوايع، باقي عندك الوقت. ما بغيتش الاخوان نبقى نتعصب، فهمتي؟ خذ الامور حياتك هاديك، راه قصتك هاديك، راه انا كنحاول نعاونك كما خمسة الناس. راه ماشي الهدف هو نعاونو خمسة الناس، الهدف هو نعاونو 10,000 ديال الناس واللي ما لا 50,000 الناس اللي غادي يتفرجوا. السلسلة هي عما قريب حتى هي فابور فابور، السلسلة اللي جاية فابور، فيها خمسة الناس اللي من ضمنهم فرعون وبرقل وواحد السيد بناي وواحد السيد طالب جامعي وواحد المشجع ديال الوداد اللي تيسافر مع الماتش فين ما كان. هاد الناس هادو تيبان لك صورنا 76 يوم، اي جملة قلناها لهم صورناها، داكشي اللي علمناهم، داكشي باش نصحناهم، داكشي غادي تريح انت تتفرج، غتريح تفرج. غادي نحاولوا نردها في واحد 16 حلقة concentrées، غتريح تفرج في داكشي، راه بحال كنتي معانا. ولكن راه خصك غادي تتعلم حتى ال e-commerce، خصك تتعلم كلشي من A حتى Z في ديك السلسله، ولكن خصك تكون عندك الوقت باش تجلس وتتفرج وتتعلم. راه الا تعلمتي داكشي اللي في maroc.com غتولي مزيان. من ورا ما تنشر السلسلة ديال خمسة ديال الناس اللي هي مجانية 100%، راه غادي تتعلم من غير التجارة الالكترونيه، غادي تتعلم شنو علمناهم: mindset، علمناهم vision board، اشنا هي ال vision board، تعلم to do list، كيفاش دير to do list، تعلم كلشي، affirmation، incantation، goal setting، تعلم كلشي. يعني كاع داكشي اللي يبقى خاصك برا التجارة الالكترونية غادي تتعلمو حتى هو بالمجان. وهذيك step نساها ديال 150، لان ال 150 الهدف منها عندك هاد maroc.com plus ديال خمسة كافيه. هذه باش نوريوك الا سديتي على راسك 60 يوم شوف شنو ممكن يطلع منك. هذا هو الهدف، ماشي هو تعليم التجارة الالكترونيه. لا، التجارة الالكترونية سالينا منها. التجارة الالكترونية الاخوان هي واحد حاصل تحصيل، التعلم ديالها سهل. لا، غادي نوريوك هذا الشيء، هذا هو الهدف من 150، ماشي هو تعلم التجارة الالكترونيه. نوريوك باللي ها انت ملي الناس ركزوا شوف شنو قدروا يديروا من مختلف المجالات، قدروا يفهموا، قدروا يديروا نتائج. صافي، وحنا دايرينها كاع بالمجان، حتى واحد ما بقى غادي يخلص شي ريال. ماشي معنى ان ملي كانت ب6 المليون كنتي حتى واحد ما تيجي sonner وكنا مرتاحين وهانيين والصداع ما كاينش. دابا هي une fois بنادم سمع بالمجان، وخويا وانا راه مقاوتيت عليا وكذا وانا هو اللي نستاهل. اهدى اهدى، الله يرحم لك الوالدين. راه في حياتي كنرتكب بزاف الاخطاء، ولكن انا حمار، انا حمار تنتعلم من الخطا. كان عليا حتى نمشي نسافر، غادي للشينوا ان شاء الله، حتى تما عاد نقولها وغادي نكون هاني، ما كاين حتى شي واحد كيفاش يوصل ليا ولا يبرزطني ولا الضغط ديال والو. قلنا الاخوان في الاول بالفلوس كان الصداع، قلنا فابور الصداع fois deux والضغط الضغط، فهمتي؟ الضغط لدرجة ان بديت كنقول كون غير عطلت هاد الهضرة ما قلتهاش حتى نخوي. صافي، راه déjà بنادم تا يغوت حتى برد، هو راه بالفلوس تا بنادم حتى برد. كان عليا نزيد نتعطل واحد جوج سيمانات ثلاثة تا نخوي ونقول لا اخويا راه فابور بلا ضغط بلا والو. الاخ ما تحاولش تفورسي راسك، راه العائلة عندي راه ما كيفورسيوش راسو، فهمتي؟ حتى واحد ما كيفورسي راسو، ومستحيل نقبل لان انا هكا داير، فهمتي؟ راه خويا هو مريح، ال carrière ديالو gaming، مريح شي gaming مع راسو، streaming، لعيبات كذا. حتى هو راه نقول له يا الله اخي انت اولى، وما كندخلوش هاد الدراري حنا في هاد العقلية ديال عائلتي اولى. صافي، هو مرتاح، الله يسر. اما الخوت راه نجي للمنطق ديال انت باغي تفورسي راسك صحة، انا شي نقول لك اجي اخويا، انا خويا هو الاول. زيد شكون اللي عندي في الفاميله؟ لا خويا، عائلتي اولى، وحتى شو راني اللي مخلص، عائلتي اولى. بالمنطق جات ولا ما جاتش؟ جات، لان انا اللي مخلص. ورغم ذلك بنادم، يعني انت شنو كتحاول دير؟ كتحاول دير باك صاحبي ولا تخترق. ما بغيتيش انت الامور تمشي، انت بغيتي تفورسي راسك. نفورسي راسك، كتجي انا فوق منك كنقول لك هدا صبر، ماشي نفورسي راسي. بكل اريحيه، عائلتي هما الاولين اخويا، عيط لي على فلان، عيط لي على فلان، عيط لي على كذا. هادشي تنحاولوا نختاروا ناس اللي كتمثل الناس، ما كنحاولوش نختاروا بالوجهيات وكذا. وبالتالي انت بلا ما، الله يرحم لك الوالدين، ماشي تنسبك ولا كنضارب معاك ولا، برد، ريلاكسي. راه الحياة راه ممكن تتعلم من داركم بلا ما تمشي لا مع 150 لا والو. الاخوان، الخلاصة قبل ما نمشي نعس الوحدة ديال الليل، دابا غادي خصك PC. الا ما عندكش PC ما غادي دير والو. PC اجباري ومؤكد، خصك PC، يعني خاصك تحضر PC. قصتك هذيك، ما عنديش، عندي، ما عنديش، قصتك هذيك. بيع، خرج، هز، تقاتل، قضي شي service، دير شي حاجه، خدم في شي حاجه، موت، خصك تحضر PC. قصتك هذيك. بلا ما الدراري ما خاصش تحاول تبقى تبكي على العالم وتعاود ليه قصة الفشل ديالك. غنسمعوا لك قصة الفشل ديالك نهار تنجح، ديك الساعة نكون العالم كامل غادي يبغي يسمع لك، يقول لك عاود لي اخويا على ايام الفشل ديالك. بحال دابا انا تيسمعوا لي ايام الدوار زيكي وكذا كذا لاني نجحت. اما كون راني باقي في دوار زيكي، نجي نقول لهم دوار زيكي، يقول لك حتى سير صاحبي، عيقتي عندنا، بركة من الشكوى. هادشي اللي كتحاول دير حتى انت، سير ما تشكيش علينا، الله يرحم لك الوالدين، سير حضر PC. هذه الخطوة الاولى ديالك. الا كنت بغيتي تخدم في الويب عموما خصك PC، سير حضر PC وما تعاودش لينا. من ورا ما تحضر PC غادي تريح ل maroc.com، غادي تريح في maroc.com، كاينه الدورة فابور، كلشي فابور، غتوصلك فابور، غادي تريح تقراها مزيان. صافي، دابا انت وليتي مزيان في التجارة الالكترونيه، متوسط، ما نكذبش عليك نقول لك مزيان. غادي تبدا تطبق تطبق تطبق، مع الوقيته تبقى غادي كتحسن، واحد النهار تولي مزيان. انت في هاد بديتي كتعلم في هاد الاشهر، ماشي الاشهر الجايه، الايام القادمه، نقول واحد 30 حتى 60 يوم الجايه، غتنزل الدورة ديال خمسة الناس. داكشي اللي درنا معاهم في 76 يوم كامل مصور، غادي تحط، donc غادي تستافد، غادي تتعلم، لان ال e-commerce ماشي التجارة الالكترونيه، ماشي غير تجاره، وانما باش تنجح في التجارة خصك حتى ال mindset. يوريك حتى داكشي اللي بارطاجينا مع دوك الناس بخمسة بحال انت معانا. يعني ملي غادي دير هي داكشي اللي تعلمتي في maroc.com plus داكشي اللي علمناه للدراري، غتولي مزيان وعندك ما يكفي وغادي تمشي في حياتك مخير. ولكن خاصك تكون كتجلس وهكا. واحد النهار بحال اي نهار غادي تنوض مع الصباح، تكون طالعه الشمس وبخير وما خصك حتى شي خير، غادي تسمع راه واحد خوتنا في واحد الدولة اخرى 180 مستفين حدا البحر وبدا واحد التحدي، كما بدا السلسلة ديال خمسة الناس. اول فيديو عندي كان على هي déjà بدينا التحدي، حتى دوزنا 3 ايام عاد علنت عليها. بحال هكا ان شاء الله، واحد النهار بحال اي نهار غتنوض في الصباح ديالك في المغرب هاني. يقدر يكون داك النهار شهر 10 الجاي، شهر 11، شهر 12، شهر 1، شهر 2، شهر 3، يقدر يكون واحد من هاد الشهور هادو. غتنوض مع الصباح هاني، غادي تحل انستغرام تلقاه مبلبل، ال social media فيها غير 180 واحد تجمعوا في واحد البلاد خدامين. اجي تشوف، صافي، وتابع وبقى متابع. التجارة الالكترونية خصك تكون تعلمتيها، داكشي اللي في maroc.com زائد السلسلة ديال خمسه ديال كلشي. ال 150 الهدف منهم هو غادي نعطوك الدافع، تولي تقول اخي راه ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي الدافع. باغي ندير لك تانيب الضمير من الاخر، تانيب الضمير. اخوان، اللي لاحظت ان برقلو فرعون داروا بزاف الناس تانيب الضمير، كانوا عايشين في واحد منطقة الراحة مرتاحين، تعتبروهم هما اسفل المجتمع، هما هنايا. اللي درنا خدينا برقلو فرعون طلعناهم، هذا ولا كيحس بالتهديد، ولا الناس تيجريو، ولا دابا تيكون جري معلم، انت ما يمكنش هذا دارها. نفس القضيه، الهدف ديالي ب 150 هو نخلق لك واحد هاكا ما تبقاش مرتاح، تبغي تكذب على راسك، باقي ما تلقاش داك الكذوب اللي كتكذب على راسك، تقول راه ما يمكنش، راه ماشي واحد، راه ماشي ثلاثة، راه ماشي 10، راه 150 واحد ملي جلسوا الارض راه كاملين داروها، وغادي تنوض تحرك تاني. سمحوا لي الاخوان، هاتي نمشي الناس، راني عييت déjà. كنتي ما كنتيش من ال 150 ماشي مهم، ما تحمقش راسك تكون من ال 150، ما عندك حتى شي حاجه، طلب الله وزارك. حتى الناس اللي تختاروا déjà راه الله جوج اللي لمحت انهم هما عارفين راسهم. واحد السيدة عندها MBA، عندها دكتوراه في ال gestion، MBA في باري، وواحد السيد في الشينوا كتب 3% كيضرب في كل affaire. هادو هما الجوج اللي عارفين راسهم في العالم انهم تختاروا. البقية حتى واحد ما عارف. وغادي تريح، غادي تريلاكسي. وحاجه اخرى بغينا نديروها في ال sélection، الا تختاريتي وتعرفتي انك تختاريتي قبل ما توصل عندنا، قبل ما يبدا، انت مطرود. هادي كاينه في ال contrat. يعني غادي تسد فمك وغادي تشد الطيارة وغادي تجي حتى لواحد النهار غادي نفاجئوا العالم ان طق 180 بدا، التحدي بدا. سلام عليكم.